في وجع مكتوم جوانا كلنا، وجع ملوش علاقة ولا بمرض ولا بفلوس. هو وجع من الناس نفسهم. الواحد فينا بيصحى كل يوم وهو بيسأل نفسه سؤال واحد بس: هي الناس جرالها ايه؟ ليه بقينا عايشين وسط نفوس ما بقتش سالكة؟ زمان كانت الكلمة بتطلع من القلب للقلب، كنت تقابل الشخص وتعرف ان هو جاي لك انت بدون اي مصلحة، عشان بيحبك بجد او عشان وحشته فعلا، مش عشان محتاج منك حاجة او بيخطط لخدمة هيطلبها منك في اخر الكلام. للأسف احنا دلوقتي بقينا عايشين في زمن الآلة الحاسبة. الشخص يقابلك ابتسامة عريضة جدا وهو في سره عمال يجمع ويطرح ويشوف هيطلع منك بإيه أو هيستفيد منك إزاي. والأقوى والأكبر من كده إننا بقينا بنخاف من الود الصافي. بقينا لما بنلاقي حد بيعاملنا كويس من غير سبب، أول حاجة لازم تيجي في بالنا على طول: استر يا رب، هو الشخص ده عايز مني إيه؟ المشكلة مش بس في المصالح، المشكلة الأبشع والأقوى اللي بقينا بنشوفها كل يوم، وهي إن الناس ما بقتش بس بتستغل عيوبك، ولكن بقت بتستغل كمان مميزاتك ضدك. يعني بدل ما يحترموا فيك إنك إنسان جدع وبتقف جنب الكل، تلاقيهم دايما بيحاولوا يحولوا جدعنتك دي لوظيفة عندهم، أكنه حق مكتسب، يحملوك فوق طاقتك، ومجرد ما تعتذر ولو مرة واحدة علشان خاطر الحاجة دي فعلا أكبر من إمكانياتك، ينسوا كل اللي فات ويقلبوا عليك. أما بقى لو عرفوا إنك إنسان متسامح وقلبك أبيض، تلاقيهم دايما يتمادوا في الغلط في حقك، وهم ضامنين إنك أكيد هتسامحهم وأكيد هتنسى. للأسف دايما بيحاولوا يحولوا مميزاتك لحيطة مايلة الكل بيحب يخبط فيها. أما بقى لو كنت شاطر وبتفهم قوي في شغلك، بدل ما يقدروا ده تلاقيهم دايما يرموا عليك شغلهم كله، بحيث ياخدوا هم اللقطة اللي في الآخر. هي دي بجد البشاعة الحقيقية، إنك تحاول تكون إنسان سوي وعندك أصل، فتلاقي كل اللي حواليك بيحولوا الأصول دي لثغرات يقدروا يدخلوا لك منها عشان يكسروك أو يركبوا على قفاك. بقينا بنسمي اللف والدوران شطارة، وبقينا بنسمي السلكان والقلب الأبيض ونظافته هبل وخيبة. الشخص اللي بيبقى ماشي بنيته دلوقتي بقى دايما بيتلفت جنبه وسط الغابة اللي احنا عايشين فيها، لأنه بقى دايما حاسس بعدم الأمان. ليه بقينا بنستخسر في بعض الكلمة الحلوة اللي بجد؟ وليه بقينا بنحول كل علاقة إنسانية لصفقة تجارية؟ اللي بيعمل كده للأسف مش هو بس اللي بيخسر الناس، ده بيخسر نفسه الأول، لأنه بيدفن جوه قلبه آخر حتة نظيفة كانت ممكن تخليه إنسان حقيقي. إحنا محتاجين كلنا نرجع نفهم إن القوة مش في إنك تستغل اللي قدامك، ولكن القوة الحقيقية هي إنك تصون الميزة اللي فيه وتكبره بيه، مش تصغره. محتاجين نرجع نسلك مع بعض ونبطل حسابات، ونعرف إن اللي بيعيش بالمصلحة دايما بيموت لوحده، لكن اللي بيعيش بالأصول والود الحقيقي هو اللي بيفضل دايما مكمل حتى لو الدنيا كلها اتغيرت. في الآخر الميزة اللي ربنا اداها لك هي رزق، ما تخليش استغلال الناس ليها يكرهك في نفسك أو يخليك تتنازل عن أصلك. خليك زي ما انت سالك، والسلكان في الآخر هو اللي بينجي صاحبه. أنا محمد حلمي، وانت كنت بتسمع حلقة من حلقات بودكاست غاوي حكاوي.